السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش اخباركم؟ معكم اختكم بديعه. نهاركم مبروك. اليوم بديتكم تساراو شوية في الرحبه ديال الحواله. داكشي ما شاء الله غزال، ما شاء الله كيحمق، تبارك الله. وصل عن كلشي غزال. راه الحواله في مرجان واعرين واعرين بمعنى الكلمه، غزالين. شتي انا بعدا شفت هادوك راه تيسطيو هاد النوع هذا، هاد البرقي تيدير 67 درهم الكيلو. هادوك اللي شتيهم مطبوعين كلهم هادوك راهم مبيوعين، كلهم هادوك راهم مبيوعين. هذا اللي شفتوه هنايا اللي في الاول كان تيرقمو السيد، هذاك عبرو ب 59 كيلو، الثمن ديالو جا ب 84 الف ريال. هذاك اللي في الاول في اول الفيديو كان تيطبع فيه بالصباغه راه عبرو قدامنا هذاك 59 كيلو. المهم هاد النوعية هادي ديال هاد الحولي هادي البرقي غزاله ما شاء الله. غادي ندوزو دابا للسردين، راه من لهيه كاين هنا. هذا هو السردين، ها هما هادو السردين تيدير 69 درهم الكيلو، ما شاء الله تيحمقوا. شتي شنو هي تيحمقوا وتيعلفوهم غير الشعير، غزالين تبارك الله. والله العظيم الا هبلوني انا بعدا. الحواله عندنا راه تبارك الله اللوز والكركاع تبارك الله. الناس فيهم قلت ليك هز هز واحد البلاصة اخرى خوات ما بقاش فيها هذيك كاع الحواله في مرة. واحد النوعية تدير وقيله 68 درهم على ما اظن، وشنو سميتو ما صورتش. المهم ديك البلاصة ما لقيتها خاوية، جوج كواره لقيتهم خاويين، ولكن ما شاء الله الناس كيهزوا فيهم. هنا جيت لكم بلاصة ديال هاد الطباصل هادو ديال الفران. هادو تيديروا 99 درهم، 99 درهم. ولكن ما شاء الله كاينين فيهم الاشكال والانواع. كاين هادو اللي دايرين هكا مشنفين من الجنيبات، كاين هادو اللي واحد دائري واحد مستطيل. انا بالحق شريت وحدين اللي في الاول كاع اللي وريتكم هما اللي خديت منهم وحدين، ما انا ما عنديش هادوك ديال الفران ديال الزاج. هانت هادو 109 فيهم واحد داير وواحد مستطيل. ما شاء الله الطبيصلات هنا تيسطيو، خلاوني انا بلا عقل، ولكن ما هزيتهم الصراحة، ما شريتهمش. انا مشيت غير نشوف الحواله شحال تيديروا، هادشي اللي كاين. ايوا هنايا دزت على الطبيصلات هنا ما شاء الله، اللي بغى يعمر في الحق يتهلا في الكوزينة راه عطا الله شنو ياخد. ما شاء الله كلشي غزال تيحمق. هادو غزالين حمقوني، هادو مستطيلين. وهادو عاود هادو ديال الطعام، الثمن ديالهم 139 درهم ديال الطعام، واعرين. هما الكويسات هادو عاوتاني غزالين ما شاء الله، كيدير 49 درهم، 49 درهم. هادو خديت لا هاد الشكل هذا خديته تيديروا ما شاء الله غزالين. هادو ديال les glaces تيديروا 45 درهم، فنين هادو les glaces و les fruits هكا. ايوا اللي بغى يتهلا في الكوزينة ديالو راه يبرعها. هادو 59 درهم، هادو كبار قريعات ديال الزاج، عندهم داك المغطى ديالهم داير بلاستيك صافي، كتسد كتحكم السده من داك الشي الرفيع، تيديروا 45 درهم. ايوا دزنا القريعات عاود ديال الزيت كنشوفوهم، اللي بغى يبرع الدويره ويبرع الكوزينة. ايوا هانتي هادو غزالين، هادو 24 درهم. هادو عاوتاني واعرين صراحة، وفيهم ديك الشبيكه دايرة عليهم حمقوني. والبريردات هانتوما، ها الكبار ها الصغار، ها هادو شوية غاليين 219 29 درهم. الصغيورين ها الكبارين ها. المهم اللي بغى يفتح الكوزينة ويتهلا فيها كلشي موجود. هاد الصغيور هذا غزال ما شاء الله تيحمق، وحنا المغاربة راه معروفين بالبرارد. وهادو ديال سميتو ال rangement ديال هادشي 29 درهم تيديروا. ال rangement ديال الحماص، اللوبيا، ديري فيهم les pâtes، ديري فيهم. كاين في الكبار والصغار، الكبار تيديروا الصغار 29 والكبار والله ما انتبهت للثمن. هادو ها هما فنين الحوايج، 169 درهم. هادو عاوتاني حمقوني، خلاوني بلا عقل. الله يعطينا غير الفلوس، ما كلشي راه موجود. 199 واعرين هادو. وهادو عاوتاني هكا الشبيكه تحطيها ديري فيها الحوايج الوساخ، ديري فيها. كاين اللي تيدير هادو فيهم الزبل، ولكن انا والله الا جاوني انا ماشي ديال الكرفي صراحه، جاوني هادو غير ديال تجمعي فيهم حوايج الوساخ بحال هكاك. ها هما هادو ويلي واعرين، ما نعاود لكمش، خلوني بلا عقل. شتي يكون عندي الفلوس والله العظيم غالبا وليا نهزهم. ما هادو ديال الخضرة تيسطيو. انا بالحق عجبوني عاود هادو ديال الصبابط، كيديروها حتى الثمن 1828 يمكن. هادو ديال الديكورات عاوتاني. المهم دزت لكم، ما خليتش يعني شي بلاصة ما صورتهاش لكم، ساريتكم معايا. ايوا وفججتكم. 599 درهم هذاك، هذا حتى هو يا 599 درهم، بحالو بحال الاخر نفس الموديل. هادو ديال الديكورات كيديروا 249 درهم، تيجي واحد فوق واحد فوق واحد، راه بان لكم في الصورة كيفاش تيجي. ما شاء الله، ما نكذبش عليك، قلت لك كون كانوا الفلوس كون هزيت كلشي، ما نخلي حتى حاجة. ما هاد الشوينطات اصغر شوينطه. انا ما جيتش كنصور لكم اكبر شنطه، لا اصغر شوينطه. هادو الكوانات 119. كنت واحد الخطرة كنقلب عليهم، عرفتي هبلت بالتقلاب، ما خليت فين مشيت. خديت ديك الخطرة واحد الكوان انايا حسبوا ليا ب 3000 ريال، فيه 3 طبقات، ولكن ما خديتوش من هنا من مرجان، خديتو من هادو اللي كيبيعوا المواعن. عاد بانوا ليا هنايا في مرجان تيسطيو. هذا داير 209، ولكن راه الالومنيوم ديال الفري. المقالي مشيت بكم، المقالي اللي بغى يدير الفريت، اللي بغى يدير البغرير، اللي بغى يدير. ها نتوما، هذيك ديال البغرير واعرة، هذه ديال الفريت ديال la marque، شنو ماركة هذه؟ 115 درهم وقيله، ديال لا ماش كيقولوا لها هذه، والله ما بانت لي مزيان. 199 درهم، ماركة زوينة هذه. هادي عاوتاني حتى هي 199 درهم. هادو ماشي المقالي يا ربي، الكاسرونات فيهم promotion، دايرين ليهم 229، 5 الكرتون، 5 ديال الكاسرونات، معنى الكرتونات. ودي وهادو ما شاء الله ديال الوريقه، هاد الطبيصله 79 درهم، 1870 درهم، هي 1400، 79 درهم، هي 1600، 1600. هادو 189 درهم. انا ما كنعرفش الدرهم في راسكم، تعرفها بالريال. 199 درهم هادو. شغال غاليين، 479 ما شاء الله. هادو اسيدي مزوقين، هادو رائعين. انا في الحقيقة ما عجبونيش هاد ال simple، عجبوني دوك المزوقين. وفي الاخر وريتكم واحد الصحون ما شاء الله كيسطيو هادو الطباصل. ايوا قبلوا عليا هادشي اللي كاين.